عليكم السلام محبتي. هذه الحلقة رقم 698 وعنوانها قذارة الصوفية في التطهر بالبول ومعايشة الذباب. هناك إنسان قد يكون قذرا في مظهره، لكن هناك إنسان يكون نجسا في عقيدته، يكون رجسا في عقيدته، ثم يتحول هذا الرجس إلى أن يجعل القذارة دينا، وهذا ما وقع في الصوفية. وهذا كله يؤكد ما قاله رب العزة جل وعلا، أنه جل وعلا يجعل الرجس على الذين لا يؤمنون ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون وعلى أن المشركين نجس. نقول بقى في حكاية قذارة الصوفية في التطهر بالبول ومعاش الذباب، إن كان من طقوس التصوف في البداية أن يتكاثر الذباب على وجه العارف أو الولي الصوفي. القشيري يحكي في رسالة القشيرية عن بعضهم يقول: رأيت فقيرا يجود بنفسه غريبا، يعني عمال بيموت بيحتضر، والذباب على وجهه، فجلست أذب الذباب عن وجه، أعلي نش عنه الذباب. فالراجل بقى وهو بيحتضر ما سكتش، فتح عينيه وقال: من هذا؟ وقال: أنا من كذا سنة في طلب وقت يصفو لي، فلم يبقى لي إلا الآن، جئت أنت توقع نفسك فيه؟ مر عافاك الله. يعني أنا من زمان وأنا منتظر إن الدبان يجي على وأنت جاي الوقت تشيله؟ امشي يا جدع، سيبني في حالي. من هنا بقى يعني الذباب أن يأتي على وجه الولي الصوفي ويعيش عليه ويبقى وشه مش باين من كتر الذباب، ده من علامات الولاية. وطبعا الولاية بمعنى الألوهية، يعني معناه يبقى ولي مبروك، صاحب كرامات، صاحب مناقب، والناس تتوسل بيه، بلام الذباب ملا وشه. لذا يقول شعرنا: العارف يجب ألا يدفع عن وجه الذباب. العارف يعني الولي الصوفي، وإلا فقد طلب النعيم المعجل له في الدنيا. إذا بقى شال حاش الدبان عن وشه يبقى كده طلب النعيم في الدنيا وضاعت منه الآخرة. طبعا احنا هنتذكر هنا بقى الحديث البخاري المشهور اللي هو: إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه، مش عارف أن في جناحي أحد جناحي داء والآخر دواء. البخاري مليء بأحاديث صوفية كتير، من ضمنها حديث الولي: من عاد لي وليا فقد أذنته بالحرب. وحديث كثيرة عملها الصوفية ومذكورة في كتب السنة، من ضمنها يعني: عبدي أطعني تكن عبدا ربانيا تقول شيء يكون فيكون. المهم، واحد جه يطلب الطريق، يعني يطلب يخش في دين التصوف، وراح للشيخ أبو الحمائل السروي. لا، ده الشيخ أبو الحمائل السروي ده بعد كده أصبح ولي مشهور، بس في الأول راح للشيخ علي الحديدي يطلبه الطريق، يعني يطلب ان هو يخش في العهد ويبقى يعني من ضمن الصوفية، يعني يدخل في دين التصوف. فالشيخ الحديدي رآه بقى ملتفتا إلى نظافة ثيابه فقال له: إن كنت تطلب الطريقة، كنت عايز تخش في التصوف يعني، فاجعل ثيابك ممسحة لأيدي الفقراء. الفقراء يعني الصوفية، يعني اعمل هدومك ممسحة الكل يمسح فيها. فكان كل من أكل سمكا أو زفرا يمسح في ثوبه يده مدة 1 و7 شهور، حتى صارت ثيابه كثياب الزبالين أو السماكين. فلما رأى ثيابه هكذا لقنه الذكرى وأخذ منه الطريق. إذا قال له: طب خلاص بقى، أنت توسخت كويس أوي أوي، وأصبحت بقى مؤهلا لأن تكون من الأولياء. الموضوع اللي بعد كده انا استسمحكم فيه وما تزعلوش مني. ابن محمد وهو بيسجل سابني ومشي عشان خاطر ما اسمعش هذا الكلام، وانا بسجل كده من غيره. آه الجماعة الصوفية كانوا يتطهرون بالبول. فالماء هو اساس التطهر، ماء طهور في الاسلام. البول وبرضه ماء، واساس القذارة في دين التصوف. في رسالة قشيرية ينقل القشيري عن الرائد الصوفي إبراهيم بن أدهم
بيقول ايه: ما سررت لشيء كسروري اني كنت يوما جالسا فجاء رجل وتبول علي، او بال يعني تبول علي، يعني انبسط قوي لما جه واحد لا مؤاخذه وتبول عليه. في القرن السابع الهجري وعصر التصوف، بدايه التصوف، كان الشيخ يوسف القميني المولى يعني المجذوب، سنه المتوفى 657، قال في تاريخ حياته انه كان يتنجس ببوله، يعني يمشي والبول بتاعه ويمشي حافيا، ويأوي إلى قمين حمام ولا يصلي، يعني يتوضأ بالبول والمسجد اللي يأذو إليه هو الحمام المرحاض يعني، وما كانش بيصلي. الشيخ الذهبي في التاريخ بتاعه حين ذكر هذا، وكان راجل معاصر لهذا الولي يوسف القماني، فيقول: وقد كثر هذا في عصرنا والله المستعان. الشيخ الذهبي كان راجل فقيه ومحدث ومؤرخ، وشاف الحاجات دي فكتبها، وكتبها متحسرة، قال لك يعني وقد كثر هذا في عصرنا، يعني مش بس الشيخ يوسف القميني، لا ده غيره ناس كتير قوي. وده كان في بداية العصر المملوكي. بعد كده كل شوية التصوف بيزداد، وبالتالي القذارة بتزداد. لكن في أوائل العصر المملوكي كان أحمد البدوي موجود. احنا لنا كتاب اسمه سير البدوي من الحقيقة والخرافة، وتعرضنا فيه لأحمد البدوي أنه كان في الأصل يعني عميلا جاسوسا يدبر لقلب نظام الحكم وإرجاع مصر والمنطقة إلى الدولة الشيعية الفاطمية التي يعني أنهاها صلاح الدين الأيوبي من قبل. ومن كرامات السيد البدوي بقى هو في طنطا أنه كان يتحاور ببوله. في قصة بقى مشهورة إن واحد كان بينكر على السيد البدوي اسمه الشيخ النحوي، كان كثير الإنكار عليه، فراح إلى طنطا يعني، وهو وجماعة من أصحابه الطلبة آسف، فجلسوا تحت الحائط الذي هو عليه. كان هو الشيخ أحمد البدوي يقول لك إنه هو سطوحي، يعني قاعد فوق السطح على طول، فدول الناس رايحين بقى يناقشوه بقى أنت ولي ولا مش ولي، وهو فوق في السطح. فطلع عليهم الشيخ أحمد البدوي وتبول عليهم، فقالوا: ما هذا البول على طلبة العلم؟ فقال لهم: ما يؤكل لحمه فبوله طاهر. الذي روى هذا يقول لك رضي الله تعالى عنه ونفعنا به، يا ابويا على السيد البدوي. السيد البدوي توسع في التعبير ببوله حتى وصل ببوله إلى المسجد وقت صلاة الجمعة والناس قيام للصلاة حين الأذان. المؤرخ المملوكي أبو المحاسن يروي هذه الرواية، جاءت رواية حدثت، قال أحدهم بسنده يعني عامل روى فلان عن فلان: ألزمني الأمير ناصر الدين محمد بن جنكلي ابن البابا بالمسير معه لزيارة الشيخ أحمد البدوي بناحية طندة اللي هي طنطا، فوافيناه يوم الجمعة، فإذا به رجل طويل عليه ثوب جوخ غالي وعماته صوف رفيع، والناس تأتيه أفواجا، منهم من يقول: يا سيدي خاطرك مع بقري، يا سيدي يعني بيطلبوا منه بقى يستغيثون بها. واحد فلاح يقول لك: البقر بتاعي ده سيدنا، ومنهم من يقول: زرعي، لأن حان وقت صلاة الجمعة. فنزلنا معه إلى جامع بطندة ولجلسنا في انتظار الصلاة، فلما فرغ الخطيب من خطبة الجمعة وقيمة الصلاة وضع الشيخ أحمد رأسه في طوقه، يعني راح جاي داخل حاطط رأسه كده جوه، بعدما قام وكشف عن عورته بحضرة الناس وبال على ثيابه وعلى حصير المسجد، واستمر ورأسه في طوق ثوبه وهو جالس حتى انقضت الصلاة ولم يصلي. ده السيد أحمد البدوي اللي هو أشهر ولي موجود في مصر. لكن بقى حكاية إن هم يتطهرون بالنجاسات ده كتيرة قوي، وهنذكر شوية حاجات سريعة كده ونعتذر عنها. يعني الشيخ العيني ده مؤرخ وقاضي للقضاة وراجل مشهور جدا، قال في ترجمة الشيخ أبي بكر البجائي المغربي: كان لا يتوضأ ويتغوط في مجلسه. الحيوانات طبعا اللي تعمل كده، وده راجل بقى عشان خاطر يشتهر فكان يتغوط في مجلسه قدام الناس عشان خاطر
دليل على انه ولي. ويقول الشعراني في ترجمة الشيخ ابراهيم العريان، واحد بقى كان صوفي مشهور في عصر الشعراني، كان يخرج الريح بحضرة الأكابر. طبعا يعني عارفين الريح يعني ايه. ثم يقول هذه ضردة فلان، ويحلف على ذلك فيخرج ذلك الكبيرون. كان الناس بقى الناس المحترمة اللي بيعتقدوا فيه الولاية يروحوا يقعدوا عنده، فيروح لمؤاخذة يعني يطلقوا جيصا ولا ده أجهزة للشيخ فلان ده، الراجل المحترم ده يبتدي ينكسر، لكن لازم يقبل هذا لأن ده ولي. ويقول الشيخ الشعراوي في ترجمة الشيخ بركات الخياط، أخبرنا الشيخ عبد الواحد أحد جماعة سيدي أبو السعود الجارحي قال مدحته، يعني مدحت الشيخ بركات الخياط، ده راجل كان خياط وكان مشهور بالولاية، فأقول لك أنا يعني مدحته للشيخ جمال الدين الصائغ مفتي جامع الأزهر وجماعة، فقالوا امضوا بنا نزوره، يعني قال لك نروح نشوف بقى الوالي ده. وكان يوم الجمعة، فسلم المؤذن على المنارة فقالوا له نصلي الجمعة، قم معنا صلي. فقال ما لي عادة بذلك، فأنكروا عليه، فقال نصلي اليوم لأجلكم. فخرج إلى جامع المرداني فوجد في الطريق مسقاه للكلاب فتطهر منها، ثم وقع في مشخة حمير، ده النص بيقول كده، ففارقوه. ده سابوه مش وصاروا بأخونا الشيخ عبد الواحد على بهم إلى هذا الرجل. وشعرنا قال عن شيخ المدين الأشموني كان يوما يتوضأ في البالوعة التي في رباط الزاوية، يعني يتوضأ في البالوعة اللي فيها القاذورات. وقال برضو شعرنا وعديم أنه تضمخ يوم الجمعة بغائط كلب في جميع بدنه، يعني تعطر بغائط الكلب. ده بقى تطهر الصوفية بالنجاسات، يبقى إذن هم عندهم النجاسة هي التي يتطهرون بها. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم حضرتك اليوم في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.